بسم الله الرحمن الرحيم. يا مساء الفل على حضراتكم جميعا، يا رب تكونوا في أحسن صحة وأحسن حال. هنتكلم النهاردة في اللي حصل في مباراة الأهلي وإمبي والمدير الفني القادم، وموضوع تعقيد تجديد العقود للنادي الأهلي ولاعبيه، وقرار الكابتن الخطيب من عدم ترشحه طبعا للفترة اللي جاية في الانتخابات. كل ده هنتكلم فيه ان شاء الله في الفيديو ده مع حضراتكم، بس ما تنساش لايك واشتراك في القناة وتقول لي كومنت لذيذ كده زي حضرتك علشان استمر في المحتوى اللي انا بعمله، والمحتوى اللي انت حضرتك شايفه كويس اقدر اقدمه لك بشكل افضل وبشكل كويس. طيب هنبدأ مع تعادل الاهلي مع نادي امبي، اللي كابتن حمزة الجمل عمل جيم كان كويس جدا، دفاعي وهجومي الى حد ما. يعني عد غنماتك يا جحا، يعني زي ما الكلام وزي المثل ما بيقول. يعني هو ما عندوش حد هجومي قوي غير في الباك الشمال كان داود ومحمد حمدي، وفي وسط الملعب كان عنده العجوز وعنده احمد زكي المهاجم. يعني عنده كده ايه بعض اللاعبين اللي مش كتار ان هم يقدروا يعملوا الفارق الهجومي. لكن في النادي الاهلي حاجه يعني ما اقولكش حدث ولا حرج، يعني نجوم القاره السمراء بصراحه في النادي الاهلي. واي تعادل، انا كنت اتكلمت قبل كده في فيديو قلت اي تعادل للاهلي بصراحه يكون بمثابة الهزيمة، يعني لأن الفرقة اللي انت عندك دي فرقة قوية جدا جدا جدا. لغاية دلوقتي أنا شايفها كأسماء فقط، ما شايفش أداء، ما شايفش طريقة لعب ان انت تقدر تقول ان الفرقة دي بصراحة كفرقة تقدر ان هي تكون كوحدة واحدة يلعبوا أداء جماعي والكلام ده كله. لكن ما فيش أي حاجة لغاية دلوقتي أنا أقدر أشوفها. لكن مفيش حاجة من الحاجات اللي انا شفتها في النادي الاهلي. ما شفتش الجماعيه خالص، غياب الجماعيه تماما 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 مع ريبيرو، وبعديه دلوقتي الكابتن عماد النحاس اللي بتمنى له اكيد التوفيق. ولكن الاسلوب ده لو استمر عماد النحاس هيوحشنا ومش هيقعد، واكيد هيمشي، وهو في القريب العاجل هيكون بره النادي الاهلي. سواء لو هيبقى مثلا في الجهاز الفني يبقى ده كرم من ربنا عليه، لكن لو النادي الاهلي فضل ان هو ما يلعبوش، انه ما يخلوش كمان في الجهاز الفني، هيبقى خارج النادي الاهلي. طيب ايه اللي حصل في المباراه؟ انا كنت شايف المباراه دي ان هو محمد هاني كان افضل اللاعبين، ومعاه طبعا تريزيجيه فقط لا غير في الهدف، والمناوشات اللي بيحاول كان يعملها بيناوش كده على خفيف، بيخربش على خفيف، مفيش جماعيه، كله اداء فردي. تريزيجيه بيلعب لنفسه. ومعلش يعني يا عم تريزيجيه، انت بتعمل هش لمين بس؟ عايزه معلش، انا حابب ان انا اعرف انت حضرتك لعبت في الانديه الاوروبيه بره، لعبت في طبعا في الاستون فيلا، ولعبت في الدوري التركي. معلش يعني انت كان مستواك مش مستواك اللي هو المستوى الواو، المستوى اللي هو مش كلاس ايه، مستوى مش كلاس ايه. انت كنت يعني كنت انت لعيب كويس ولاعيب خبره وكابتن من كباتن منتخب مصر، انا ما اقدرش انكر ده وما اقدرش اتكلم غير كده. لكن انت مستواك من بعد كاس العالم للانديه، من اول مباراه، من انانيتك وعدم انكارك لذاتك، خدت ضربه الجزاء من وسام ابو علي ومن قدام زيزو، اللي هم الاثنين افضل اثنين في القاره السمراء في ضربات الجزاء. خدت منهم الاثنين منهم الكوره يعني، وسددت الكوره وضيعت عن الاهلي، وكنت سبب من اسباب خروج الاهلي من كاس العالم للانديه في مباراه انتر ميامي اللي انت تركيزك ضيعته، وتركيز فرقتك برضو ضيعتها. والماتش اللي بعديه كان بالميراس وانت خسرته، والماتش اللي بعديه طبعا كان بورتو تعادلت 4-4، وكنت ادائك برضو مش موجود وما كنتش مؤثر ولا فعال. فمعلش يعني يا استاذ تريزيجيه ويا ابو الكباتن، انت بتعمل هش لمين؟ معلش يعني الجمهور ده هو اللي عملك وهو اللي هيعمل غيرك. جمهور الاهلي او سواء اي جمهور في مصر، اهلي زمالك اي جمهور، الجمهور ده هو الداعم الوحيد للفريق. لما الفريق بيكون وحش هو الجمهور اللي بيصحصحه، هو الجمهور بهتافاته وحماسه وغيرته على ناديه هو اللي بيديك الدفعه والحماسه. فانت بدل ما كنت تجيب الجون وتقول لهم انا اسف حقكم عليا على المستوى اللي فات وان شاء الله يكون اللي جاي افضل، بتقول لهم هش. ده طبعا كلام مش مظبوط، ولازم الكابتن وليد صلاح الدين يعمل اجراء اداري قوي وعقوبة كبيرة على تريزيجيه بسبب حركة هش دي، ده المفروض. لكن لغاية دلوقتي انا ما سمعتش اي حاجة. مجمل اللقاء هي الكورة بتاعة تريزيجيه عرضية جميلة جدا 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 من محمد هاني، يطلع من اعلى نقطة
تريزيجيه يحط راسه في الزاويه البعيده، جول اول اهلاوي، والمفروض ان الموضوع يتفتح، والمفروض الموضوع كده خلاص هيكون السكه خضراء للاهلي. لكن شفنا غير كده، لعب فردي، مفيش لعب تعاوني مع اللعيبه، مفيش لعب جماعي. تريزيجيه بيلعب فردي، اشرف بن شرقي ايضا بيلعب فردي. زيزو سبب من اسباب الخساره بسبب ان انت تحملت على نفسك وانت مصاب، وتكذب على الجهاز الفني وتقول لهم انا مش مصاب وعاوز اكمل وانا لسه ضارب سبرنت وانا لسه عامل سبرنت. والدكتور اوصى الجهاز الفني والكابتن عماد النحاس، قال له يا كابتن عماد بالحرف قال له يا كابتن عماد زيزو عنده شد في العضله الضامه صعب جدا وما ينفعش ينزل يبدا حتى المباراه. قعدوا جنبي على الدكه، على الاقل اديله بعض المسكنات ينزل ربع ساعه او حاجه. عماد النحاس قال له شكرا يا دكتور، انا صاحب القرار وانا اللي هاخد القرار. فهو خد القرار بشكل غير منضبط، واختار ان هو يبدا بزيزو. لعب حوالي تلت ساعه تقريبا ولا نص ساعه وغادر الملعب يعني سوري. وزيزو برضو كان سبب من الاسباب دي، ان هو ما قالش حتى ان هو يأيد كلام الدكتور، لا انا تعبان، انا مش قادر، انا مش حاسس ان انا هقدر العب. لكن هو قال له انا قادر يا كابتن، وانا عملت سبرنت لسه من شويه، ما فيش اي مشكله. فعماد النحاس شاف كده. وزيزو واحد من اللعيبه الكبيره، واحد من اللعيبه اصحاب الخبرات، واحد من اصحاب المهارات واصحاب الجهد العالي، فقال لك ما اقدرش اخسر زيزو في مباراه زي دي، وانا اصلا لسه قبلها خسران من بيراميدز 2-0 في مباراه كارثيه الجميع اتفرج عليها طبعا. لكن انبي بينجح ان هو يحرز هدف التعادل من ضربة جزاء مستحقة. وضربات الجزاء اللي الجميع عمال يتكلم عليها، مش هتلاقي اي حد يكلمك على ضربات الجزاء غيري. انا بكلمك فير، بكلمك كورة، بكلمك بصراحة بكل امانة امام ربنا. ضربتين الجزاء اللي هو بيعترضوا عليهم النادي الاهلي، طبعا ضربه جزاء ديانج مع الولد لاعب انبي اللي هي احتسبت ودخل هدف التعادل، ضربه جزاء صحيحه. ضربه الجزاء الثانيه بتاعه تريزيجيه اللي هو الجميع كلهم بيتكلموا على الكره دي، انت حضرتك لو واخد بالك الولد ناطط اعلى اصلا من تريزيجيه وجايب الكوره، وطبعا التحام لان تريزيجيه كان بيطلع والولد كان بيطلع بتاع انبي، فالاثنين تخيل معايا كده حضرتك، ادي ولد بتاع انبي وادي تريزيجيه، فتريزيجيه فبتاع انبي اهو ايدي الشمال دي هي دي اللي عاليه تمام، وادي تريزيجيه بيطلع، فهو بيطلع راح ده لاعب الكوره بس خبط فيه، لكن هي الكوره نجح في لعب الكوره لاعب انبي. اذا مفيش ضربه جزاء، مفيش حد هيقدر يكلمك في الموضوع ده غير انا بتكلم معاك فير وبكلمك سكه ودغري. محدش يضحك عليكم يا جمهور الاهلي ويقول لك انت اتظلمت من الماتش، انت اتظلمت من الحكم كان جيد، وحكم الفار هو اللي خلى شكل الحكم بالشكل اللي انت شايفه. يعني تقدر تقول ان كمان لو انت بتتكلم عن ان انت اتظلمت، اما انبي اتظلم كان المفروض تلعب انت 10 لاعبين بطرد الشناوي. هتقول لي ازاي مش ده؟ لا ده هو ما ينفعش يطرد، ده ما ياخد انذار. لا يا كابتن، لا يا ابو الكباتن، انذار في حالة ان يكون ان الكرة اصلا ابعد من المنطقة اللي كان فيها. لكن انت الكرة دي اساسا لو عدى لاعب انبي هيحطها جول، هيبقى هدف اول او هدف التعادل لانبي. لكن الحكم كان رحيم بالشناوي ورحيم بالاهلي، اداله كارت احمر، رجع للفار، الفار غرقه على فكرة، جابها له من كذا زاوية مش زوايا مظبوطة، مفيش لمسة يد على الشناوي، لكن التحام، واي التحام في المنطقه دي والجون فاضي اصلا، وان هو في موقف خطر ولعبه واعده ولعبه خطيره كانت ممكن تؤدي الى هدف لانبي. طبعا دي كانت تستحق البطاقه الحمراء، وان الحكم ما يرجعش في قراره، وحكم كان جيد. دي كان كل الكلام عن مباراة انبي، وياخد بونت والاهلي موجود في مكان انا مش هقول الرقم اللي موجود فيه، لان بصراحة مكان لا يستحقها النادي الاهلي ولا جمهوره ولا لاعبي الكبار اللي موجودين. لكن انا شايف لغايه دلوقتي ان دول مش لعيبه كبار ابدا، وكمان بيتكلموا في حاجات مستفزه، تعديل العقد، انا جدد لي عقدي، انا عاوز اتساوى بفلان، انا عاوز اتساوى بعلان. طب العب في الملعب، ادي ادائك، العب برجوله عشان الاداره تقدر تقول لك انا اقدر اعدل لك عقدك واقدر اديك زياده اللي انت طالبها. لكن انت بمستواك ده وادائك المزري ده لا يستحق اي تعديل في اي عقد من اللاعبين تماما. تلتزم بعقدك، تلتزم بشروطك اللي هي موجوده في بنود التعاقد، وبعد كده نتكلم في اخر عقدك، ولكل حادث حديث. طيب المدير الفني القادم للأهلي، حديث
الساعة في الفترة اللي فاتت، مين هو اللي هيدرب الأهلي في الفترة اللي جاية؟ هل هيستمر عماد النحاس لو أدى أداء جيد في مباراة القمة، ولا عماد النحاس هيخرج خارج أسوار النادي الأهلي؟ طيب، كلام مؤكد وكلام قوي جدا جدا جدا، مفيش فيشر في الأهلي. جايله عرض قوي جدا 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 من بروسيا مونشن جلاكباخ في الدوري الألماني، وصحيفة بليد الألمانية اتكلمت وقالت ان فيشر جايله عرض قوي جدا من بروسيا مونشن جلاكباخ، وهو تقريبا وافق على الارض، وهيبعت خطاب رسمي للاهلي برفض عرض الاهلي. طب مين اللي هيدرب يا ابو الكباتن الاهلي؟ ده اللي هنشوفه في الايام اللي جايه. في عرض قوي جدا، وحصل ميتنج زوم بالفعل مع سانتوس المدير الفني السابق لمنتخب البرتغال اللي خد معاهم اليورو 2016. ده 70 سنة. أنا مش عاوز أقول لك إن الراجل ده سيء بشكل صعب، إن لو جبته أنت كأنك أنت ما عملتش أي حاجة. يا أبو زيد مغا زيد، الراجل ده بيلعب بشكل عقيم. الراجل ده يعني درب بولندا ودرب بعض الأندية، فشل ذريع. لعب 12 مباراة، خسر 11 وتعادل في واحدة، وما كسبش في اخر 11 مباراة كان مع الفرقة الاخيرة، بس انا الذاكرة مش جايباني. فبصراحة سي في يعني ضعيف جدا جدا جدا، وانت لو جبته يبقى يا ابو زيد مغا زيد، وما عملتش اي حاجة من عندك، وما فيش اي حاجة تقدر تضيفها لو انت جبت الراجل ده. طيب، مين اللي هيدرب الاهلي؟ هنشوف الايام اللي جايه، لكن انا بقول لكم بنسبه 99% مفيش ارسن فيشر عفوا، لانه هيروح بروسيا مونشنجلاجباخ. طيب، كابتن الخطيب لظروف الصحيه ولظروفه المرضيه قال لك انا مش هترشح الفتره اللي جايه، لكن ملهاش علاقه بتصريحات الكابتن حسام غالي الغير موفقه تماما من حد مسؤول ولاعب كان كبير وخبرات كبيرة جدا من هذا اللاعب المميز، وعضو مجلس الإدارة كان كابتن حسام غالي. دي طبعا كان الحديث عن الكابتن الخطيب. هل كابتن الخطيب هيرجع في كلامه؟ ممكن يترشح في الفترة اللي جاية، وارد. هل ممكن الكابتن الخطيب يزكي حد بعينه يجبره ينزل، يقول له انت لازم تنزل انت وانا هدعمك وانت اللي هتنجح والكلام ده كله؟ برضه وارد. كل ده اللي جاي والايام اللي جايه هنشوفها. ايه اللي هيحصل في الايام اللي جايه هنشوف وهنتابع. دي كانت نهايه الحلقه بتاعتنا. مبروك لإنبي النقطة. الكابتن حمزة الجمل عمل مباراة جيدة جدا، نتمنى التوفيق طبعا للنادي الأهلي في الفترات اللي جاية، وإن شاء الله أشوفكم في فيديو قريب بإذن الله. شكرا لحضراتكم، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وعاوزين نوصل الفيديو ده ل1000 لايك علشان يوصل لكل اخواتنا. سلام.